قليلنا حبيبي حقا ومن تممي وكارم خني بالكنز ومن قسمي دم جب وفالو عبد الله حقا بلا كتم بكل زكاة بدا من فرد ربهم شيخ تجان دم ولن ترى مثله بالجود مكرم من بعد ما صلحت أركان حقهم دم جب ولن ترى من ولي خير مكرومة أعداؤها هلكت بالبدر منصرمي واجي وطاعة ربنا مولى خالقنا وعابد تقي لله دينهم ورديت ربه حقا بلا تهم بكل زكاة بدا من فرد ربهم وقلبه سابق بخير ربهم كن فإنه ولي قطب الزمان الله من بعد ما خفض النجوم نجمهم وأدحم بجميع المسلمين بدا أهراله سائم جاء إلى النعم وصلي يا إلهي وجيا أبدا على الذي شفيع خير الورى العالمين عليه صلاة الله دائما أبدا ما طلعت شمس ما فلك النجم